قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. माइक है ना जी, والذين هم عن اللغو معرضون. भाई हमारा इत्तिकाफ हो गया। कुरान का इतना प्यारे अंदाज से सुन लिया। आज जुज नहीं, ई कुल इत्तिकाफ शुरू। हमारा इत्तिकाफ हाय हाय हाय। قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. أكرمك الله، أحسنك الله، أنعمك الله، ألطفك الله، أرحمك الله. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
فمن ابتغى ذلك فأولئك هم العادون. ومن ابتغى وراء بسم الله